بسم الله الرحمن الرحيم. بعد ذكر أنواع instrumental techniques that's used in pharmaceutical analysis, we will start talking about UV visible spectroscopy. ذكرنا في المحاضرة السابقة أن UV visible spectroscopy causes electronic excitation، أي تحفيز للإلكترونات من الجراوند ستيت إلى الإكسايتد ستيت. سنبدأ اليوم الكلام عن أنواع الإلكترونيك ترانزيشنز اللي ممكن تحصل أو يمكن النظر من خلالها عند التفاعل مع UV أو visible radiation. There are three types of electronic transitions. First one involving S, P, N electrons يعني الأوربيتالات S و P و N. Second type charge transfer electron. Third type D and F electron for transition metals. بما أنه more than 90% of pharmaceuticals عبارة عن organic compound، سنختص بالكلام فقط عن ال first type اللي هو transitions involving S, P and N electrons. When an atom or molecule absorbs energy in the UV or visible range, electrons promoted من ال excited state إلى ال ground state إلى ال excited state. إذن الحي يحصل عندنا هو فرق في الطاقة. تلقى الإلكترونات اللي في الأوتر شيل كمية معينة من الطاقة تؤدي إلى انتقال هذا الإلكترون من الجراوند ستيت إلى الإكسايد ستيت. تراوح كمية الطاقة اللي يحتاجها الإلكترون عموما الانتقال ما بين 125 إلى 650 كيلو جول بير مول. هذه الطاقة correspond to electromagnetic radiation بالUV region ما بين 100 إلى 350 نانومتر، أو بالفيزيبل ريجن ما بين 350 إلى 700. كما ذكرنا أنه الطاقة تتناسب عكسيا مع الطول الموجي، يعني جزيئة لو كانت تحتاج إلى 650 كيلو جول فهي تحتاج إلى طول موجي قليل جدا حتى يحصل الإكسايتد. إذن لنلخص ما يحصل في عملية ال UV visible spectroscopy. يعني عندما أضع مادة لفحصها من خلال هذا التكنيك، ما هي خلاصة ال spectroscopic process؟ First, irradiation، عملية إسقاط أشعة ذات طول موجي معين أو ذات specific energy على المولكيول اللي تكون إلكتروناتها in the resting state. Second step عندي absorption. The molecules takes the quantum energy اللي تحتاجها بالضبط لإتمام عملية transitions من ال resting state إلى ال excited state. أنا عندي جزيئات أو molecules ذرات تحمل إلكترونات في الغلاف الخارجي. تكون الخطوة الأولى تسليط ضوء ذات طول موجي معين ذو طاقة معينة. عندما يكافئ هذا الطول الموجي أو الطاقة ما تحتاجه الإلكترونات للانتقال من الجراوند ستيت إلى الإكسايد ستيت، تحصل عملية الأبزوربشن. بالتالي راح تحول من الريستينج ستيت إلى الإكسايتد ستيت اللي هي عملية الإكسايتيشن المرافقة لعملية الأبزوربشن أوف إنرجي. ثم يحصل الريلاكسيشن حيث تعود هذه الإلكترونات إلى الريستينج ستيت وتحرر الفوتونات، يصير ري-إميشن، يتم عملية التقاط هذه الفوتونات بواسطة ديتكترز، كواشف تعمل على كشف أي الأطوال الموجية هي التي تم امتصاصها
من خلال المولكيولز، أي أن بالخلاصة لكل ذرة أو جزيئة أو مركب كيميائي أو مركب دوائي له طول موجي معين خاص يمتصه هذا المركب لكي تحصل عملية التحفيز. بالتالي بالاعتماد على أنه وجود unique wavelength أو unique energy for each chemical or molecule to absorb UV visible radiation, we can use this property to distinguish between different molecules or compounds. كيف أميز بين مجموعة مركبات، أو كيف أستطيع أن أتأكد من أن المركب الفلاني هو المركب س أو المركب ص، أن المادة الفلانية هي أسيتايل ساليسيليك أسيد أو أمبيسيلين أو أموكسيسيلين، لأن هذه المادة تمتص طول موجي معين بطاقة معينة تختلف عن المواد الأخرى. that it has unique wavelength أو unique energy for its excitation. الكي للموليكولار spectroscopy إنه أنا عندي given molecule specifically absorb only those wavelengths which have energies correspond to the energy difference of the transition that's occurring. أي أنه لجزيئة معينة هي تمتص فقط بالتحديد الأطوال الموجية ذات طاقة كافية لإحداث عملية الانتقال أو transition، لا أكثر ولا أقل. By observing which wavelength molecule absorb, we can gain information. من أعرف كل أي الأطوال الموجية هي التي يتم امتصاصها، استطيع الحصول على معلومات عن هذه المولكيول و information about its structure. زين. high energy radiation باليو في اللي هي ذات طول موجي قليل ما بين 200 إلى 400، والفيزيبل اللي هو بين 400 إلى 700 أو 800 cause many organic molecules to undergo electronic transition. في الحقيقة يجب أن نقول أنه ليست جميع المركبات العضوية تخضع إلى electronic transitions that can be detected by UV visible spectroscopy. فقط المركبات التي تستطيع that cause absorption for the UV or visible radiation in the range of 200 to 700 nanometer can be detected by this technique. الإلكترونيك transitions تم الانتقال عادة من lowest energy transition اللي هو عادة يكون الإلكترون موجود في highest occupied molecular orbital. ينتقل الإلكترون من مستوى الطاقة الأدنى ويطلق عليه HOMO لأنه هو highest occupied molecular orbital، أعلى orbital جزيئي محتل to the lowest unoccupied molecular orbital، إلى أدنى وأقرب، يعني كأنما يتم عملية تشبيه لو أنه عندنا مبنى سكني مكون من عدة طوابق، وهذا المبنى السكني شاغل أو مشغول بالناس فقط إلى الطابق الثالث، بينما هناك الطابق الرابع والخامس والسادس هي شاغرة. فعملية الانتقال تتم ما بين highest occupied molecular orbital، أي الشقة الموجودة في الطابق الثالث هي أعلى شقة يشغلها شخص، سينتقل إلى lowest unoccupied molecular orbital، سينتقل إلى شقة في الطابق الرابع وهي أوطأ شقة شاغرة، لأن سينتقل من أعلى شقة فيها أشخاص إلى أوطأ
أشقاء لا يوجد فيها أشخاص. فمن highest occupied molecular orbital إلى lowest unoccupied molecular orbital. For any bond in a molecule كل المولكيول orbitals are a mixture من الatomic orbitals. For every bonding orbital created from this mixing a corresponding anti-bonding orbital. بالأواسط هاي الحالة حالة الانتقال الإلكتروني تختلف قليلا. كون الأوربيتالات هنا هي عبارة عن mixture من two contributing atomic orbitals. مثلا قد ينشأ الأوربيتال من mixing S and P فينتقل من SP إلى S سيجما أو P سيجما. P orbitals are higher in energy than S, while anti-bonding orbitals somewhat lower in energy than sigma sigma star. يعني لو ترتبنا الغرف لنقول مرة أخرى الغرف ما بين ال S وال P سيكون لدي S orbital ثم فوقه يوجد P orbital ثم فوق ال P orbital P star ثم ال S star. فمتى حتى هنا نبدأ نحاول تقريب الأمور. متى أقدر أعرف أن هذه الجزيئة يمكن الكشف عنها بواسطة ال UV visible spectroscopy؟ إذا كانت الجزيئة التي تتعرض إلى wavelength with energy equal to delta E اللي هي الجاب ما بين ال highest occupied molecular orbital إلى lowest unoccupied molecular orbital هو كمية الطاقة اللازم امتصاصها لكل الانتقال اللي كافئ طول موجي معين. فمثلا لو أخذنا بعض المواد مثل الهيدروجين الدلتا إي فرق الطاقة اللازم بحصول الانتقال بالهيدروجين يكافئ الطول الموجي 111 نانومتر. هذا الطول الموجي بالرغم من أنه يقع ضمن الرينج مال UV light اللي ما بين 100 إلى 350 إلا أنه لا يمكن الكشف عنه بواسطة الUV spectroscopy لأن أجهزة الكشف مصممة للكشف عن أطوال موجية تتراوح ما بين 200 200 and 700. بالتالي مركب مثل هيدروجين لأن الطول الموجي المكافئ لعملية انتقال الطاقة هو 111 نانومتر cannot be detected للكشف عن باي or pi to pi n to pi electron n to pi star or pi to pi star. This is because absorption peak لأن الabsorption peak أو absorption maximum قمة الامتصاص تقع مباشرة بالconvenient region مال السبكترم اللي 200 to 700. عادة هذه المواد تحتاج unsaturated group in the molecule. في بداية المحاضرة السابقة ذكرنا أنه نوع الانفورميشن اللي يعطيها اليوفي سبكتروسكوبي يساعد في كشف المركبات اللي تحتوي على دبل بوند تريبل بوند أو باي سيستم كما في حلقة البنزين لأن هذه المركبات أو هذه الأنواع من المركبات تقدر على الحصول على N to pi star transition أو pi to pi star transitions. إذن observed electronic transitions اللي ممكن الكشف عنها هي باي ستار إذا كان مركب conjugated على شرط. هناك شرط بالنسبة للباي احنا قلنا نوعين هم اللي ممكن الكشف عنهم N to pi star في المركبات الكربونية كربون دبل بوند أكسجين كربونيل يحتوي على دبل بوند بالإضافة إلى زوج إلكتروني حر
يكون الكشف عن الفضاء، أو باي تو باي ستار هو unsaturated compound على شرط أن تكون conjugated. نجعل هذا النقطة في سلايدات القادمة إن شاء الله. إذا الإلكترونيك ترانزيشنز لبعض المركبات العضوية كالهيدروجين أو الإيثين كونها too energetic cannot be recorded by standard UV spectrophotometer لأن جوا الرينج مع 220 إلى 700 نانومتر. مع ذلك يبقى ال UV visible spectroscopy useful to most organic biological chemists المركبات أو molecules with conjugated pi system. In this group the energy gap is suitable for the wavelength absorbed. الآن ذكرنا كلمة شروط أن باي تو باي ستار أن يكون مركب conjugated pi bond. ماذا نقصد بالconjugated pi bond؟ فنجي نطرح بعض الأمثلة على conjugated أو isolated pi bond. تقريبا يعتبر شرط الكشف عن مركب احتواء organic compound أو مركب معين بواسطة spectroscopy وجود alternating single double bond حتى يخلق لي conjugated pi bond system. هذا ال conjugated pi system lower the energy, stabilizes the molecule or ion. When we look at carbon-carbon double bonds, we need to look and see if they are isolated or conjugated. فأخذنا هنا بعض الأمثلة. على سبيل المثال في الصورة أعلى إذا كان المركب الأول اللي هو عبارة عن 1 2 3 4 5 6 3 هكسين، المركب يحتوي على isolated double bond قاصرة مزدوجة واحدة لا ترافقها. أخذنا مركب آخر اللي هو 2 4 أو 1 3 5 هكسين يحتوي على conjugated أو alternated pi bond single pi يكون الطاقة اللي يحتاجها أقل، طول الموجي يمكن الكشف عنه أعلى، فهذا أنسب للكشف عنه. يمكن أكشف عن هذا كذا مركب بواسطة اليوفي. إذا كان بنزين رينج يحتاج إلى طاقة أقل وبالتالي أطوال موجية أعلى. فالأمثلة هنا لدينا مركب البيتا كاروتين. البيتا كاروتين موجود في الكرز في الجزر الذي مسؤول عن منح الأورنج كلر لهذه المادة. نلاحظ البيتا كاروتين دبل بونز، لاحظ الالترنيشن دبل سنجل دبل سنجل دبل سنجل دبل سنجل دبل سنجل دبل سنجل. إذا قريبا لدينا 11 alternating double bond، بالتالي قلت جدا الطاقة اللازمة لعمل الإلكترونيك ترانزيشنز، وبالتالي أطوال موجية عالية حتى تصل إلى الفيزيبل رينج. المركب التالي هذا حتى نميز بين في هذا المركب جمعنا conjugated و isolated، يجب أن تكون alternating حتى تعتبر conjugated يعني single ثم double. أما إذا كانت double single double تعتبر هذه الأخرى تعتبر isolated كاروتين اللي ذكرناه مركب يقدر على امتصاص اللون. فهذا هو معنى مصطلح الكروموفور. إذا عبارة عن functional group في ال UV visible range. ذكرنا أنه يجب وجود conjugated double bond in the structure. وجود ال conjugated double bond بالstructure هي هذه الكروموفور، هي عبارة عن functional group. الدبل بوند هي functional group اللي عنده characteristic electronic transition. كل ما زادت هذه alternating double bond كل ما زادت قدرة المركب على أن يكون
color، يعني هو ايش الكروموفور؟ color loving، محب للضوء، او العفو محب للون، او محب للصبغة. وذكرنا أن المركبات اللي تحتوي على عدد كبير من الالترنيتنج دبل بوند تمتلك هذه المركبات حتى تمتلك صبغة مثل البيتا كاروتين كما في مركب الدبل بوند. حتى هذا الجزء سنتوقف بعون الله تعالى، ونتطلع للقاء بكم في محاضرة قادمة إن شاء الله، وشكرا.